بين الألم والأمل، هنا مسافر يطا. متمسكين بتاريخ أجدادهم ومستقبل أطفالهم، يرددون دائما: وجودنا هنا لا نهاية له، سأموت أنا وسيبقى أبنائي ويأتي بعدهم أحفادي، مسيرة حياتنا ستبقى متواصلة في هذه الأرض. حياة تفتقر لأهم مقومات العيش والبقاء، وحرب تهجير ممتدة منذ النكبة الفلسطينية. بدأت الحكاية منذ العام 1948، وخلال هذه الأعوام شهد سكان مسافر يطا العديد من المجازر والاعتداءات، منها يقولوا لك حريقة الجرون. فحريقة الجرون هي أول هجوم إسرائيلي يوم الثلاثاء في 30 مايو في 30/5/1951. تعرضت جنبة لهجوم العصابات الإسرائيلية، وأدى إلى حرق البيادر اللي ارتبطت في ذهن عقلية السكان في هذاك المنطقة باسم حريقة الجرون. فعندنا في 24/5/1954 تعرضت هذه المنطقة لهجوم، استشهد على أثره 2 من سكان هاي القرية و2 من الجيش الأردني. استمرت الانتهاكات على الحدود خلال فترة الوجود الأردني هون والاحتلال الإسرائيلي في الأرض 1948. في 15 تشرين الثاني 1966 تعرضت جنبة إلى هجوم ضمن معركة الساموع، وفي خلال هذا الهجوم تم تهديم معظم المباني الفلسطينية التقليدية. طبعا هاي الأحداث سجلت في بروتوكول مجلس الأمن في 22/11/1966. بعد هذه المجازر وفشل الاحتلال في نزع صمود سكان مسافر يطا، قرر الاحتلال في العام 1977 إعلان بعض قرى مسافر يطا مناطق مغلقة لتدريبات الجيش الصهيوني، ليشتد إجرام الاحتلال ومستوطنيه على السكان لإجبارهم على تركهم لأرضهم. بعد إعلانها منطقة عسكرية مغلقة، اشتدت الهجمة الإسرائيلية على سكان هذه المناطق من مصادرة أغنام ومصادرة الماعز تحت مسمى قانون العنز السوداء، بحيث أنه بيعتبروا هاي القطعان بتأثر على البيئة وبتأثر على حماية الطبيعة، رغم أنهم مستخدمينها منطقة عسكرية مغلقة وفي تدريبات الجيش بتحرق كل إشي. إلا أن السكان قابلوا هذه الاعتداءات بصمود أسطوري، فما كان من الاحتلال إلا أن قام بتدمير منازلهم حتى يتركوا هذه الأرض. في يوم 3/6/1985 كان هجوم غير مسبوق للجيش الإسرائيلي على هذه المنطقة في منتصف رمضان من ذاك العام، حيث أحضرت البلدوزرات الكبيرة وتم تدمير ما تبقى من البيوت الفلسطينية القديمة، من البيوت قرية جنبة، بالإضافة إلى الكهوف الكنعانية تم طمرها بالحجارة وبالأتربة. ورغم هذا وذاك استمر الناس وجودهم، والدليل عودة الاحتلال الإسرائيلي يوم عيد الفطر من يوم 20/6/1985 تم تدمير ما تبقى من الهجمة الأولى، بالإضافة لتدمير قرية المركز وبير الغوانمي في ذلك اليوم رغم أنه يوم عيد فطر. طبعا الناس استمروا بالتشبث بأرضهم وعادوا للحياة في الكهوف الكنعانية القديمة، وأطلق عليهم اسم سكنة الكهوف، لأن الاحتلال الإسرائيلي كان يمنع إقامة أي شيء فوق الأرض من حتى الخيمة البسيطة وهي الأمور. بعد أعوام من القهر والظلم، بدأ السكان بالتفكير بمستقبل أبنائهم، فقاموا بتجهيز مدارس داخل الخيام والكهوف، ومع مرور الوقت قاموا ببناء المدارس الصغيرة في بعض القرى كمدرسة جنبة الأساسية. يعني رغم وقوع المنطقة في مسافر يطا وعلى مقربة وعلى بعد أمتار من التدريبات والمناورات العسكرية اليومية، حيث تشاهد الدبابات وجبات الاحتلال
على مسافة أمتار، لكن طلابنا لديهم إصرار غريب وعجيب على مواصلة التعليم، حبا في التعليم. وأيضا يضاف إلى هذا مشاق الحياة، حيث يساعد غالبية الطلاب يساعدون أهاليهم في أعمال البيت من رعي الأغنام وتربية المواشي إلى آخره، ويأتون كذلك من مسافات بعيدة، فيأتينا طلاب من خربة المركز وطلاب من بئر الغوانم ويأتون إلى المدرسة حبا في التعليم. في المقابل لم يسمح الاحتلال للسكان في القرى الأخرى من بناء المدارس، وقاموا بهدمها كما حدث في مدرسة أصف الأساسية. المدرسة بتخدم الطلاب لأنه كانت معاناة الطلاب يروحوا على المجاز تمشوا 4 كيلو، على الفخيت حوالي 5 كيلو ونص تخدم الطلاب، لأنه أنت عارف هذه بلاد جافة وبلاد بعيدة، في عندك جيش وفي عندك مستوطنين، يعني في وقت الشتاء برضه معاناة. يعني المدرسة هنا بتخدم 20 21 طالب، احنا 4 تجمعات راح يكون 50 طالب هنا. عندك مغير العبيد صفيات الثنتين الطوبة. وحتى يومنا هذا تواصل سلطات الاحتلال السعي لتهجير السكان من خلال قرارات الهدم التي تصدرها محكمة الاحتلال. كان آخرها قرار تهجير سكان 8 قرى في تجمعات سكنية بالمسافر بحجة تجهيز أراضي تلك التجمعات للتدريبات العسكرية للجيش. يضم هذا القرار إخلاء 8 تجمعات رئيسية يعيش فيها أكثر من 2000 فلسطيني، بالإضافة إلى 4 تجمعات أخرى تتربع على مساحة قدرها 35,000 دنما يسميها الاحتلال مناطق إطلاق النار. يواصل المستوطنون وقوات الاحتلال اعتداءهم المتكرر على السكان، منها إطلاق النار قرب المنازل لترويع السكان وإجبارهم على ترك بيوتهم وأراضيهم. وصادرت سلطات الاحتلال نحو 170 مركبة للأهالي، ومنعتهم من الوصول إلى أراضيهم الزراعية والتي تشكل مصدر رزقهم الوحيد، إضافة إلى منع إدخال جرارات زراعية لحرث أراضيهم بحجة اقتراب صدور قرار الإخلاء. وقبل أيام صادقت المحكمة العليا للاحتلال على طرد الفلسطينيين من 12 قرية من قرى مسافر يطا بذريعة أنها منطقة تدريبات عسكرية، وسمحت بإقامة 6 بؤر استيطانية في المسافر. ويقابل سكان مسافر يطا محاولات التهجير بصمود أسطوري وتجذر في الأرض ورفض الخنوع والاستسلام لقرارات الاحتلال. إذا هم مستكثرين علينا الحياة يعني أكثر إشي، يجيبوا عندهم جرافات هنا والله كبار وبيشتغلوا يبحثونا ويدملونا فيها وإحنا طيبين. قول نطلع من هنا في الأرض مستحيل نغادر هذه المنطقة نهائي. في الأرض بربطنا أرضنا ووطننا وغنمنا. هذا يعني حلاق رزقتنا، يعني رزقتنا في البلاد. أنا بشهر 12 وإحنا هالزاي هي إحنا رد كم من شهر الساعة. شو احنا باقيين شو مسويين؟ يلا دموع انا منه علي كانت اخوني ويحملوني من هان ودمي هور، تمني اطلع من باب من هالطول، يعني نهدوا وما هدوا خليهم يهدوا. طيب اذا رحلوك يا خالد تطلع من هان؟ وهم يعني حملونا، انا بضل قاعدة يوم يطخوني هان يقتلوني بيحملوني، وانا بطلع وانا اروح على البلد في البلد. حتى لو اجوا طردونا ما نطلعش وحتى لو خلونا في المغرب نظل في المغرب ما نطلعش منه. عارف يعني علاقة الإنسان ببيته وعلاقة الناس بأرضه هذه علاقة لا يمكن فصلها عن بعض ولا يمكن تجزئتها. إذا ممكن البني آدم يعني يستغني عن نص من جسده أو يستغني عن عضو من شايف له في زيادة، ممكن يفكر إنه يرجع، أو هذه الوحدة العضوية ما بين البيت والقرية والمجتمع اللي هو عايش فيه، إذا هو بيعتقد إنه هاي ممكن تنفصل، أكيد هو يعني ممكن يستغني عن واحد أعضاء، وهذا إشي مش منطق. فالناس صامدة لأنه هذا بيت، هذا مصدر رزقها، هذه حياة، هذه قرية، ما لهم بديل. وبعدين يعني هم صمدوا في الثمانينات والتسعينات في ظروف يعني إذا ما كانت أسوأ من هيك كانت مغيبة، كان لحالهم يواجهوا المحتال بدون ما حدا يدري عنهم، بدون ما في صحافة تحكي عنهم،
فيش فيسبوك ولا في انترنت، ورغم هذا وذاك صمدوا وطوروا نظام خاص من حياتهم، عاشوا بالكوب، عاشوا بخيم، عاشوا مثل طيور المنطقة، البناء تحت حجر، البناء تحت نتش، ولكن عاشوا صمدوا. إذا الآباء كان هذا فعلهم على أرض الواقع وهذا ما قدموه، لا أعتقد الأبناء اليوم يتنازلوا عن إشي قدموه أو سنة شرعوا لهم الأبناء في الصمود في الأرض في هذه الفترة. ويطالب سكان مسافر يطا الشعب الفلسطيني والسلطة الفلسطينية والمجتمع الدولي ومؤسسات حقوق الإنسان بمؤازرتهم والوقوف إلى جانبهم في مقاومة التهجير.